وين راح هذا؟ صار بي. والله ما ادري، جاي يسوي restart. نكت. على الوضعية هسه شلون نعدل الفلتر. ها يوسف. شوية سوي الفلتر، سوي شوية بيضة. سواد بيه هواية مو؟ ايه. سواد بيه هواية. هاخدها من صندوقك تحت يا ابن الشرموط. خدها من صندوقك. ايه لا خدها من صندوق، خدها من هسه زينة. ها يوسف؟ والله دقيقة. ايه يا رب القواد، يا ريت هيك على الفيسبوك بدون هذا الجهاز يطلع هيك. بس ال HDR too much، انت لو حاطه HD. لا. ال HDR من قاعد يعلق. بالعكس هسه عندك ال balance حلو. قصدك على اللون؟ لا، الجرافيك مال اللعبة. مطرة لواعيب. مطرة. اوي اوي. لا علقت. علق هيجي. لك علي. لك ايه ايفان. ايوه ايفان شال سلاح قبلهم. سلاح رحمة لله. هذا فور. هلا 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 هلا. I got supplies. واحد صعد على البرج، على البرج. ذول هنا يا ولد. البناية الثانية. هذا على البرج، على البرج، انتبه. الله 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 الله، شنو هذا؟ ماكو لا درع واحد لا شيء. انا خذها ما عندي. Let's go. الله الله الله، وين هذا؟ البرج. وهياته فنشت لك اياه. ولا درع درع، لان الدم مالتي خلص. ذاك شفتك. Form up on me. يمكن اكو ناس Enemies ahead. بعمارتنا. يا وقعه هذا. هنا بهاي البناية اللي بصفنا، اللي بصفنا. ذاك على البرج. دعوفه. دامج هذا كلش دامج. لا هاي هاي. راح يبوش، راح يبوش، راح يبوش، راح يبوش. هلا ايفانكو. دم ماكو دم ولا باندجات. تعال عندي اثنين بس، هاك بيت لك انا هنا فوق على الدرج. I got supplies. بالي طبيت عليهم خرب الحظ. I got supplies. يوسف تعال هاك. تو Let's go. هذا احتمال بعد على البرج، خل الوت هذا. Enemies ahead. I need medicine. يلا ماكو. عندي قط شو اسمها، تعال حبايات. هاي بشوا منين بشوا؟ هذول بشوا. Form up on me. I think يمي ذولي. هذا واحد down. Finish. Down down، راحوا bye بلعوا. لا عليك دبسز. ابو الخضرة ابو الفجل. هاي السالفة تعبانة هاي، من تغير اذا سموث وهاي لازم تغيرها من اللعب هناك همين يروح 90 frame. يعني مو ذيك الصعوبة تسويها، بس ليش يعني ليش كل ما تغير اللعب هنا الاعدادات لازم تغيرها هناك؟ يعني هي ما ادري شنو شركة زربة. انا اصلا الفيديو دزيت لي اياه ما شفته اصلا بعدني. شو بيك؟ بس هسه زين دا تشوف شلون دا العب؟ يا حلو زين. انت يمكن دا تحكي على هذا الغوش اللي باللعبة، مو صايرة هيك عباكم clear صايرة كلش؟ لأنه حاطة ultra. يا هي هنا المشكلة. ما ادري، حطها balance وسوي الشغلة مال الفريمات وشوف. هذا اللي على البرج صار بي. قتل وراح، انا ادري وين. يلا امشونا بعد. انت دا تحكي قصدك ال balance من برا اللعبة الاعداد لو بداخل اللعبة؟ لا بداخل اللعبة. وانا همي انا برا مخليه ultra. برا هاي ال anti-aliasing ما مخليه close، مخليه ultra. هنا المشكلة. مو هذا يثقلها للعبة حتى لو جهازك قوي. عشان ما تفوت منه؟ مسويها 3D اللعبة يمك انت، بيناتنا الحشي. صدق؟ والله جاي تشوفه ها؟ يراد لك مناظر من هذا اني مال السينما. مع ال zone ايش بعدات راد لنا gas station. صدق كذب. Enemies ahead. اكو سيارة وراي. اكو ناس هنا، واحد يمكن. ذاك drop قدامنا north west على 330 345 ناس، اكو تقريبا. ناس بالبيت Enemies الاخير. ahead. اكو team بالبيت الاخير مال بوشنك. لك بهالكلاوات والمعلومات الغلط حجي. لا والله اكو هناك كانوا. Let's لو راحوا go. لو بعدهم. اخ، اشم ريحة كلاوات. I need medicine. اخ، عندي بس قوطية واحدة. أوه. يقول لك ثلاث ارباع اللعبه نزلوا بالمطار. هوب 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 هوب، ما بينا حين نركض. صدق ثلاث ارباع اللعبة بالمطار. ولقت هنا. Enemies ahead. بي بي بي. Enemy. بي بي. ما نلقى. اجت تجي السيارة. ابو تحسين فنشهم. Form up on me. Enemy. انضربت ست طلقات. واو هذولي مسواق اقعاش. اريد برغي برغي يا شباب، بدنا برغي. الله ها وين؟ Enemies ahead. طبعا scope 6 ولا نازله. Enemies ahead. يعني هذا بلع طلقتين وما مات. لا مستحيل. قاعد قاعد قاعد. كم واحد هم؟ اثنين. يابا رحمة الله، هذا ايش كم مرة نوكته؟ Enemies ahead. والله حجي يمكن 3 مرات نوكته هذا. هاش هاي شنو هاي؟ Enemies ahead. team وراهم ها؟ لا Let's go. يلا. اوه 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 نزلت بالغلط. هنلوت هذا ال drop بطريقة. هلا بالله بيقوم. ابلع. هذول Enemies قدامنا ahead. 4. دوام هذا. سيارة ورانا، مطار ورانا يا ولد، مطار ورانا. وقف وقف وقف. Enemy. قاعد راح اموت. ما عندي سموك. راح اموت. لزمة. هذا جو على اليمنى ورا الحجارة. وين؟ اكو واحد هنا نزل. Enemies ahead. اوف. هياته. Enemies ahead. هياته قبالي. بالزون بلع. غير مطي. اصلا ماكو zone هناك، شلون بلع بال zone؟ والله ما ادري ايش ال glitch هذا التعبان. بلع. بلع بال zone، هو ما ماكو zone يمه. هو ماكو zone اصلا. glitch يسحب. اكو zone لو ماكو شنو السالفه؟ عول ابو ايفون الهكر 15 كتله. هكرشي. والله خلينا نشوف اذا نرجعها هيج. نروح من عندنا الفريمات. اي والله راحت. باع ورانا ايش قد خرب والحظ. اثنين هذا فوقانا team، فوقانا team راح ينزلونه. خرب والحظ، ماكو احد. هذا شال سلاح، لا يا ربك. لا لا لا، شال سلاح هذا راح، شعد شال سلاح. لا لا لا، ابو الجواد هذا شال سلاح فنشني. نعل على شرفك. يمي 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 يمي، راح يفنش. الزمني الزمني. لا لك حلوة ايفون، لك حلوة ايفون، حلوة ايفون، حلوة ايفون. دم دم على السريع وسلاح، عوف لي سلاح، اريد سلاح. لك حلوة ايفون. والله بطل. اعطيني سلاح، اعطيني اعطيني طلق، اعطيني طلق. هذا M7. اي طلق اخضر، طلق اخضر. والله بطل لزمني. يا رب الجواد. هذا وينه هذا؟ I need a weapon. ما تعالك. هذا SCAR بس طي طلق اخضر. اتله دعوفه اليه. عندي بس UMP، ما عندي غير. قلنا لكم اكو M7 هنا، M7 هنا وطلع. تعال اخذ ايفان، اخذ ال M7. هذا وينه هذا؟ ولم جبت لي. واحد بطاوه. لك يا طاوة، انت لا تشوف ايفان الحركة اللي سواها. جاي يشيلني، كان يهجم واحد عليه، هدني، باقي بيه شعرايه، هدني، كتلة، وقعه، كان يرجع يشيلني، الشعرايه بيه. لقطة كانت مو طبيعيه. Form up on me. روح عجي، روح. هذا على اليمنى. Enemies ahead. تعال، عندي دم، عندي دم، عندي دم. Help. لا، ايفان وقع. وقف وقف. يا روح قومه قومه قومه. عندك دم؟ I need medicine. هاك، هذا واحد، وهاي بيبسي. على السطح. يوم فور بالله جيبها. طلق طلق، اكو؟ واكو طلق. بدلوا اسلحتكم، بدلوها. Enemies ahead. Enemies ahead. Help. وراك وراك. ولك على السطح مالنا، على السطح. تخيل هاي الهوسه كلها ولا كتلة عندي. شنو السالفة ما ادري. لا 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 لا. ولك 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 ولك. Enemies ahead. تعال ارجع، تعال. قاعدة قاعدة. ادري ادري. فنشوهم غير team. انا بس اوزع medicine هاك. هذا بوش، هذا بوش. صعد هياته. لا شو شلون شيتت لي. Down هذا، بقى بس واحد وراه على الحجارة. Down الثاني. ما عندي 11 طلقة. لا يا الله، جاي سواني وسلاحي ما بالثاني. وينهم هذول؟ هذول هياتهم حجي، هياتهم هياتهم يمي. Enemies ahead. I got supplies. Finish. هذا صاحبه راح له، صاحبه. Let's go. ذاك هو Enemies صار. ahead! والله جابني بضربة، راد يفنشني. اكو بعد واحد بالبرج شباب، هاي سكوبات يمي. وشينا له؟ طبعا. والله جابني بطلقة، راد يفنشني. ثواني حتى نسيطر. وينه؟ واو، شلون خمطته هذا؟ حجي 90 frame قدامي، شنو خمطته؟ شنو 90 frame؟ ما تقول لي شنو؟ ادفع تربح. والله. ايش خط تربح حجي؟ اي، ادفع تربح. ادفع تربح 90 frame. انت ليش تشوف من العاب Warzone؟ فريد يبكي، يقول لي شلون تخمط الكتلات؟ اي هسه يعني هذا مستحيل، يعني هسه هذا مستحيل، يعني اضربه خمس ضربات من M4 تجي لك ضربه. طلقتي اسرع دا تروح لحجي. اهم شيء ال frame. اهم شيء ال frame. هذيك السيارة ناخذها ونشلع، نهجم، نبش. ايه هسه راح افعل هاي الفريمات على السموث، خليه سموث، ختولي ال HDR. والله اذا تريده مو سموث حطه balance. ايه. بس HDR، يعني HDR كلش ما تفيد. يا الله، اللقطة اللي ايفان سيبني بيها غير باقية باليوتيوب هاي. والله انا واحد bro، واحد بالنص، لازم ال M7 مالته وشبع ال team كله knock. جبته بطاوة، قعدت. لا، اللقطة كانت الا بشدة، ولا انا ميت كان هسه انا قاعد اتفرج. اخ الله. طلق اخضر ماكو. والله هذا خلوه بنص البرج. عندي scope 8 اللي يريده. ما عندي قناص، عندي Tommy gun، Tommy gun. لك بيها. هذا يلعب. بشوف بالله ال Warzone منو قاعد. الله. شوف هذول على روز هوك، على روز هوك وسكول ووتشينج. هاي ال red zone، ما دام اكو red zone بالخريطة يعني شنو؟ ذاك drop. وينه؟ بالك. والله دروعي طماطة. منو دروعه مو طماطة؟ والله شايل ثلاثة وصاير باقي له بس، صاير نص واحد. طالعين من اقوى حرب عالمية صارت. وي بي كيسي روح شالها. بديت ال BKC؟ ايه، بس ما عندي طلق. من عنده طلق؟ 180. خلوت بربكم. هاي لقت لقت لقت. عبي عبي دمك، عبي دمك. راح يقلبها بينا. اي هذا team. عافوا صاحبهم. ذاك team. Enemies ahead. هذاك نايم. نايم. ذاك اي ذاك قبالنا. وين هذا العاف؟ والله ورانا. افلت. مو خوش. طلق طلق طلق. Let's go. رايح الوت انا. لا لا طلعني. لا لا الله الله صرنا bro. Let's go. وقف وقف. اهرب خواتكم. ويلي عاد لي طلقة وقع. Let's go. السيارة. Form up on me. هاي سيارة هنا، سيارة هم هنا. او يمي. لا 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 مستحيل. هذا جاك واحد اثنين.